الجميلة نرحب فيك في أبو ظبي الأسود يليق بك ويليق بك أيضا. مساك الله بالخير في أمير الشعراء وعلى مسرح شاطئ الراحة. تسلمي لي. مساء الخير إليك ولكل اللي عم بيحضرونا ولجنة التحكيم الكريمة. مساءك ورد. طيب، بين دراسة الأدب الإنجليزي والغناء باللغة الإنجليزية، اليوم ما شاء الله أبدعتي بالغناء باللغة العربية الفصحى، كيف استطعتي التميز بهذا اللون؟ ما سبحان الله، انا فيني هذا الشيء بالسوفت وير موجود، يعني انه انا بحب غني كثير لغات، بحب اتعلم لغات كثير، بحب غني كثير لهجات، سو هي يعني متعتي بصراحه بالحياه، وبغني اي شيء. بس الاهم حافظتي يعني على اللغه العربيه الفصحى. اكيد، اصلا الغناء باللغه العربيه حتى بالنسبه للمغني بيكون بوزيشن الصوت مختلف، سو بيكون اسلس واسهل واغنى. ممتع جدا الغناء باللغه العربيه. لغتنا جميله، وشكرا لغنائك بطبعا اللغه العربيه الفصحى، ونتمنى الحفاظ عليها. اكيد. نور عرقسوسي نورتينا، شكرا لك. شكرا.